ولكن حنا فاش كنا صغار كنا تنقولوا بغينا القرون وداك الشيء، ملي تكبر تتفهم بشحال من حاجه. كلنا كنا تنتمناو انا خصو يدخل عندنا خروف عنده القرون وهذا. بالنسبة للخرفان في المغرب كاينين جوج الانواع. كاينين الخرفان الاولين اللي هما واحد ال première catégorie، تيمشي للهديات وداك الشيء، هذوك بوحدهم ما عرفتيهمش. وكاينين ديال العيد الكبير، ديال العيد الكبير شوية تيكونوا مطحطحين، واحد جاي خدام هو عارف باقي 10 ايام مسبقينه في السوق، واحد يشدو من هنا، واحد فهمتي كعاو، فهمتي توصلك انت كاعي اصلا. مستعد. كاين تيجي كاع ما تيهضر. وكاينين دوك الخرفان اللي تيمشيو للهديه، دوك الخرفان تاع الهدية classe. تيكونوا لا تشوف حتى اللاواط ديالو كيفاش داير، حيت تيكونوا مقابلينه. انت عارف هذه القضية حيت كنتي كتبع الهديات بزاف، ياك؟ لا، ماشي كنت نتبع الهدية. دابا المشكلة هو فاش كنا صغار ما عندك ما دير، تيبان لك هديه خصك خاصة الا كان فيك هذاك المشكل ديال الموسيقى، خلقتي وتركبات لك واحد carte mémoire الموسيقى، مشكلة خصك تسمع، ما يمكنش حيت كاع المغاربة تتكون هديه وتيوقفوا، واحد الشيء تلقى راسك غادي معاه ما تعرفش، لان نقدروا مثلا ما عرفتوش الهديه. الهدية من تيكون غادي العرس ميلود، الهدية من تيكون غادي بهذيك الفات زعما الهدايا، الزوج كيدي الهدايا للزوجة ديالو، حنا كنديوها كل واحد فاش كيديها في كروسه ولا في وديها انت في راسك، انت ديها دابا في راسك. ما تعصبش. ولكن انت ترجم ليه انت، انا اش تندير؟ لا، حيت انا مولف عليه كنعرفو مزيان. ميلود اسمع لي. نقول العيديه. شوف. اسمع لي انا ميلود، انا اللي دايم لك. العيديه، العيديه نحن نقول العيدية. لانها تعطى في العيد. العيديه راه حنا سميت امراة. باش نضحكوا شوية ولا لا، تفضل. سميتو نعطيك واحد روبورتاج صغيور غندير فيه كل شيء، غنوريك كيفاش تكون الهدية من الاول. تيمشيو عائلة العروسة تيقاد عائلة العريس عفوا، تيجمعوا داك الشيء تيقادوه، تيبغيو يديو، تيتسمى الزغاريت، ماشي بالفم بالفعل، تيصاوبوا حيت الزغاريت تقدر ديروه في فمك، تيصاوبوا واحد الكروسه. عرفتي شنو هي الكروسه؟ حقيقة هي عربه مزكشه. هذيك كاينه الكروسه وكاينه الكريسه، حنا تنقولوها في مراكش الكريسه بالجره حيت تتجر، فهمتي؟ تيكونوا غاديين اش تسمع؟ صليو على النبي. اللهم اسمع. لايف. شي صغاري دابا غادي العريس تيتبان، ما كاينش التصفر في العرس، تتكون في ال terrain وتتمشي. هلا هلا، هادو الاغاني التي تحمل الى العرس. هلا هلا هلا، حيت هاد الخروف تيكون مرودي انه يدير هذيك الماء ماشي في وسط. وبعض المرات تيكونوا حيوانات اخرين غاديين في الهدية. تعرف هذا تيتسمى تنقولوا لهم في مراكش الطباله، غاديين يطبلون من اجل الفرح وجوده الذهاب في الطريق. هما اللي شوف بعض المرات تيكون طوبيس، تيكون انا غنحكي لك كل شيء. وكاين باش يدوزوا من هذاك الهرج الكبير الاغاني، شنو خصهم؟ خصهم واحد يدير الغيطه، واحد المزمار في شكال، خصو يدير الغيطه، ديك الغيطه عندها واحد الصوت هو c'est le frein، هو باش تيفرانيوهم. انا غنديرها. هلا هلا. الطوبيس هذا. لابد من شوية الكلاكسون في الهنا، هو غيوقفهم. أو عليك ابني الله يهديك، دابا نعطيك الله يهديك. أنا تيمور هذا لما دارش ليهم ما يحبسوش، هذيك اللي تيديرها باش تيقفل وتيدخلوا واو عليك ابني الله يهديك، سما الله يهديك. الكوفيتير. قال لي الله السي ميلود، قال لي الله ويلي ويلي، قال لي هما داخلين العرس، اسمع اين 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 ام سلام ام سلام ام على رسول الله ام اين ام. حتى هو الخروف داخل، حيت الخروف تيكمل حتى تيشوف العريس والعروسه على الجاي، حيت ديري مع contrat، تيقول لهم سلام وتيمشي تيرجع للمولاه، فهمتي؟ وتيعاود يطيح في العيد الكبير كيف بلا بد عليه. شكرا. شكرا.